سؤال مهم جدا، هو انا ممكن معدتي توسع بعد العمليه؟ السؤال ده الناس بتساله بقى بصور مختلفه، يعني الحلويات بتوسع المعده؟ طب انا باكل كذا مره في اليوم بيوسع المعده؟ طب انا باكل كميه كبيره بيوسع المعده؟ خلينا نتفق نقطه من الاول كده، المعده لو اتقصت مظبوط من اول العمليه، يعني الدكتور عمل العمليه مظبوط، صعب قوي ان المعده توسع، لكن مش مستحيل. طب ايه الحاجات اللي ممكن توسع المعده؟ الصودا من الحاجات اللي بتوسع المعده، الاكل والشرب مع بعض من الحاجات اللي بتوسع المعده، وغلطه ناس كتيره قوي بتقع فيها اللي هي ظاهره القطمه الاخيره، هو بياكل زياده عن اللزوم. خلي بالك من حاجه، المعده عضله دي، يعني عارف كده انت لما تروح التمرين وتشيل في اول وزن كيلو، في الاول شهر صعب بتاع، بعد كده 3 كيلو، بعد كده 5 كيلو، بعد المعده كده عضله، كل ما انت هتضغط عليها في الاول هتتوجع، مش تبقى قادر تزود، واحده واحده هتقدر تزود، وده يوسع المعده. لكن حلويات مش بتوسع المعده، هي سعرات غلط وممكن تتخنك وتبوظ عمليتك، لكن من غير ما توسع المعده. فخلي بالك كل كميه مظبوطه اللي هنتفق عليها عشان تحافظ على معدتك ما تكبرش.